مشروع تطوير شارع الخيل. تماشيا مع رؤية صاحب السمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم نائب رئيس الدولة رئيس مجلس الوزراء حاكم دبي رعاه الله لاستكمال تطوير البنية التحتية لشبكة الطرق في إمارة دبي، ومتابعة سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم ولي عهد دبي رئيس المجلس التنفيذي، أرست هيئة الطرق والمواصلات عقد مشروع تطوير شارع الخيل، ويتضمن تنفيذ جسور وتوسعة عدد المسارات في 7 مواقع مختلفة على شارع الخيل تغطي مناطق زعبيل وميدان والقوز الأولى وغدير الطير وقرية جميرة الدائرية. ويسهم المشروع في زيادة الطاقة الاستيعابية والكفاءة المرورية لشارع الخيل وحل مشاكل التداخلات المرورية على التقاطعات المجسرة مع شارع الخيل وضمان استمرارية الحركة المرورية الحرة على الشارع. الموقع الأول منطقة زعبيل، ويقع على شارع الخيل بين تقاطعي شارع عود ميثاء وشارع المركز المالي، ويتضمن تنفيذ جسر بسعة 3 مسارات بطول 700 متر وطاقة استيعابية 4800 مركبة في الساعة، يربط الحركة المرورية القادمة من شارع قصر زعبيل وشارع عود ميثاء بشارع الخيل في الاتجاه إلى أبو ظبي. الموقع الثاني منطقة ميدان على شارع الخيل بين تقاطعي شارع الميدان وشارع رأس الخور، ويشمل تنفيذ جسر بسعة مسارين بطول 610 أمتار وطاقة استيعابية 3200 مركبة في الساعة، يربط الحركة المرورية القادمة من شارع الميدان إلى شارع الخيل باتجاه ديرة. الموقع الثالث منطقة القوز 1، ويقع على شارع الخيل بين تقاطعي شارع الميدان وشارع الواحة، ويتضمن تنفيذ جسر بسعة مسارين بطول 650 مترا وطاقة استيعابية 3200 مركبة في الساعة، ويربط الحركة المرورية القادمة من شارع الميدان إلى شارع الخيل باتجاه أبو ظبي. الموقع الرابع منطقة غدير الطير، ويقع على شارع الخيل بين تقاطعي شارع الميدان وشارع لطيفة بنت حمدان، ويتضمن تنفيذ جسر بسعة مسارين بطول 640 مترا وطاقة استيعابية 3200 مركبة في الساعة، ويسهم في ربط الحركة المرورية القادمة من شارع لطيفة بنت حمدان إلى شارع الخيل باتجاه ديرة. الموقع الخامس منطقة قرية جميرة الدائرية، ويقع على شارع الخيل بين تقاطعي شارع حصة وشارع الخميلة، ويشمل إنشاء جسر بسعة مسارين بطول 700 متر بطاقة استيعابية 3200 مركبة في الساعة، يربط الحركة المرورية القادمة من شارع الخيل إلى شارع حصة. الموقع السادس توسعة سطحية لشارع الخيل عند منطقة الجداف بإضافة مسار لتحسين انسيابية الحركة المرورية على الشارع باتجاه ديرة. الموقع السابع توسعة سطحية لشارع الخيل عند مدخل منطقة الخليج التجارية من خلال إضافة مسار لتحسين انسيابية حركة الدخول إلى منطقة الخليج التجاري من شارع الخيل ورفع مستوى السلامة المرورية على الشارع باتجاه أبو ظبي.